المتحري أي بمعنى قناة الجزيرة والله لا تريد لليمن الخير في مثل هذه الأوقات الحرجة، في مثل هذا الوقت العصيب. يتقاتل الأخوة، يتقاتل الناس، يحاول الناس أن يضمدوا الجراح، يحاول الناس أن يلموا الشمل، يحاول الناس أن تتفق كافة كافة المكونات السياسية والفرقاء لإدارة البلد، لتوحيد الصف، لتحرير اليمن. نتفاجأ بأن الجزيرة همها الوحيد كيف تشعل فتيل الحرب من جديد، وكيف تغرس يعني الثأرات والحقد، تؤجج الصراع في مثل هذا الوقت. ليس لديها أي غرض يخدم مصلحة اليمن واليمنيين سوى نشوب الحرب، زيادة الشحن والفرقة والحقد والكراهية في وسط المجتمع. ماذا يدل ظهور هذا البرنامج في هذا الوقت الحرج؟ لماذا لم يظهر من قبل أو يؤجل؟ لماذا لم تبادر قناة الجزيرة برنامج يجمع الشمل، يجمع الفرقاء، تشارك في الحلول، تشارك في يعني استضافة الفرقاء وزرع الحب وزرع التسامح في قلوبهم. أستغرب من بعض الهمج، يتشفى ويفرح وينبش الماضي ويقلب الأوجاع. لمصلحة من؟ عندما تؤيد مثل هذه الأعمال أنت لمصلحة من تعمل؟ لمصلحة من تثير الفتنة؟ الفتنة نائمة لعن الله من أيقظها، وهذه فتنة. الجزيرة تيقظ الفتنة، ومن يؤيد الجزيرة في مثل هذا الأعمال فهو ملعون. من يرضى بإشعال الفتن؟ الناس ضاقت بهم السبل، الناس يبحثوا عن الحلول، يشاركوا بالحلول، يدخلوا الوسطاء للم الشمل وتوحيد الكلمة وجمع الناس. أما تأتي في مثل هذه البرامج لتشعل النار وتبث سمومك الكيدية. يعني أنت تشعل النار في اليمن كي تنتقم من المملكة العربية السعودية أو تنتقم من الإمارات. تبنون أوطانكم وتنموا مدنكم وتنموا اقتصادكم وتتصارعوا في اليمن، بالساحة اليمنية، باليمنيين، والسبب الغباء من البعض للتشدق والتزلف لمصلحة من هذا البرنامج؟ نحن ضاق الحال في الشعب اليمني، يريد الحل، يريد يعني الصلح، يريد التوافق، يريد الوفاق، لا يمكن بأحد عاقل أن يرضى بمثل هذا التأجيج. يخدم من هذا التأجيج؟ يخدم من؟ هل يخدم مصلحة اليمن؟ أولا، هل يخدم توافق الناس؟ ثانيا، هل يخدم يعني إحلال السلام؟ أم يزيد ينبش الماضي ويوقظ الفتنة ويشعل النار ويصب الزيت؟ ما هو الغرض في مثل هذا التوقيت؟ ما هو الغرض؟ ما هو الهدف؟
قناة الجزيرة دائما تحاول أن تزرع الفرقة بين المتفقين في أي مكان وفي أي زمان وفي أي وقت. دائما منعت قناة الجزيرة من اليمن فأنشأت 3 قنوات، 3 قنوات تؤجج الصراع وتبث سموم الفرقة، سموم الحقد والكراهية، كله تعصب حزبي ومال الجزيرة. 3 قنوات تابعة، يعني 3 قنوات في اليمن على أنها يمنية كما تدعي وتقول بأنها وطنية وحريصة على الوطن، مخلصة للوطن، انتمائها للوطن، وهي بعيدة كل البعد عن هذا الشيء. يشهد الله بأن ال3 القنوات بعيدة عن الانتماء الوطني بعد السماء والأرض، بعد الشمس والقمر، بعد. مستحيل أن تكون قنوات وطنية. قنوات يعني تخدم الجزيرة وتعمل بسياسة الجزيرة وبأموال الجزيرة يعني إعداد الجزيرة، شغالة ليل ونهار لتعبئة المواطن بالحقد والكراهية بين أطراف يعني الفرقاء اليمنيين بالذات. يا أخي، نحن نعلم، الكل يعلم بأن الأحزاب السياسية في اليمن هي أداة من أدوات الأنظمة الخارجية، متشبعة بالعمالة والخيانة والارتزاق، كافة الأحزاب السياسية. فلماذا تحللوها على أنفسكم وتحرموها على الآخرين؟ ليل نهار شغالين وكأن العالم عايشين ما الأخبار والأمور التي تحصل في البلد ما يعلمها إلا يعني أنتم. ينزل لكم الوحي يقول لكم بالأخبار ثم تنقلوه إلى الشعب. الناس تبحث عن السلام العادل، ما يحفظ حقوق الناس وكرامة الناس. حرب الإعلام حرب قذرة خبيثة تؤجج الصراعات وتبث السموم والحقد والكراهية في كافة الأطياف. يجب أن تكون القناة قناة مهذبة، تزرع الحب، تزرع الود، تجمع الخصوم، تعد برامج تصالحية، برامج تسامح، برامج لم الشمل. إلا تجد هذه القنوات ليل نهار شغالة في الحقد والكراهية والتعبئة، تمام، وكيل الاتهامات وبث السموم بهذا الشكل. همها الوحيد هو زرع وغرس الفتنة. لماذا هذا الكم الهائل من الحقد؟ ألم تقولوا بأنكم انتماءكم وطني؟ أين الوطنية من زرع الحقد؟ أين الوطنية من والإخلاص والوفاء للوطن وأنت تبث السموم في أوساط المجتمع الذي عايش في الوطن اللي أنت تنتمي إليه؟ شغالين ليل نهار. شكل مجلس رئاسي صادق على التشكيل كافة الأحزاب السياسية، وتوافقت كافة المكونات السياسية والفرقاء واتفقوا على برنامج وخارطة طريق، والآن يتم النزول للتنفيذ. الآن جاري التنفيذ حسب الخطة المتفق عليه والاتفاقيات التي وقعت بين الأحزاب كافة. أين الخوف؟ لماذا هذا الخوف؟
اليمن بتسقط، اليمن بتتمزق، اليمن بتذهب، اليمن بتروح، اليمن بتنتهي، اليمن كذا، اليمن كذا. وكأن اليمن أنتم، وكأن اليمن لا يستطيع أن يدير اليمن ويحافظ على اليمن إلا أنتم. اليمن كبير، الشعب يعني ضاق من هذه النغمات، النغمات المزيفة، الوطنية الكاذبة، الوطنية المستغلة. كلمة الوطنية مستغلة للمجتمعات. كيف يعني تريد أن تنسب الوطنية إليك والبقية خونة، وتريد الآخرين أن يرضخوا لما تملي عليه قناة الجزيرة؟ لماذا هذا؟ صحيح تضحيات، هناك مناضلين ضحوا وقدموا الشهداء وقدموا القوافل، قدموا كذا، ولكن على أساس هذه التضحيات أن نرتقي، أن نفسح المجال للآخر، أن نستوعب الجميع، أن نعمل، نضع نصب أعيننا شراكة حقيقية نابعة من القلب. إذا كنا وطنيين ونحب الوطن نشرك الجميع في بناء هذا الوطن، نتفق على آلية. أما أن نتفق بالأوراق ولم نستطيع أن نضبط الإعلام، والإعلام يعلم الجميع من أين يعني من أين التمويل، ومن أين البرامج والخطط والإعداد، من أين يأتي وإلى من ينتسب سياسيا. على من نضحك؟ على من نضحك؟ هل يعقل؟ قنوات إعلامية شغالة ليل نهار، قنوات إعلامية شغالة ليل نهار بهذا الموال. اليمن طاح، اليمن بيذهب، اليمن بيتمزق، اليمن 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 اليمن. وكأن يعني لا أعلم بماذا، ما هو التفكير. هل بإعلامكم هذا والضجيج الإعلامي تريدوا أن تقنعونا بأنكم أنتم الوطنيين الحريصين على سلامة اليمن وأراضيه بكل من هو وأين أتت القوى؟ خلاص كافة القوى الأخرى عميلة وخائنة. لا يجوز هذا الكلام، لا يجوز هذا الكلام. ثانيا الحب، الإفراط في التملق للوطن، والإفراط في مديح حب الوطن هو كذب زائف. تضحيات، نحن يعني لا أحد يستطيع أن ينكر تضحيات دماء الشهداء التي سقطت، يعني فلا أحد يستطيع أن ينكر. حزب كحزب الإصلاح قدم التضحيات، واجه بكل قوة وشراسة، واجه بثبات، صمد، ساند الجمهورية، دافع عن الكرامة، دافع عن الوطن، عن الوحدة، دافع عن الشرعية، دافع. ولكن من العيب أن يعني ننزل إلى مستوى أن نحتكر التضحية والوطنية ونخون الآخرين. خالد بن الوليد قتل من المسلمين أعداد لا تحصى، وعندما أراد أن يعود إلى حضن الإسلام تم الترحيب فيه من قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسلم إليه زمام الجيش، وقاد الجيش، فتح الفتوحات، وحقق الانتصارات. كيف تفكرون؟ خلاص عملاء، خونة، مرتزقة، تابعين.
لماذا هذا الكم التهم والبرامج والإعدادات وهذا؟ يعني تريد أن تقنعني بأن القنوات التي شغالة ليل نهار دعمها وتمويلها من الحزب ذاتي أو من الإعلانات لديها عائد مالي، عائد؟ على من تضحك؟ يعلم الجميع بأن هذه القنوات هي فروع لفرع الجزيرة في اليمن، تشتغل ليل نهار حسب برامج وخطط تأتي من مكتب الجزيرة معدة، شغالة ليل نهار 8 سنوات لم يصدروا برنامج واحد أو حلقة واحدة تدل على حقيقة ما يتشدق بالوطنية لجمع الأطراف ولبث يعني لإظهار الحب للم الشمل. لنكون واقعيين، نكون منصفين. تضحيات كافة القوى المنخرطة في سلك المقاومة الشعبية بداية ضحوا، الحاضنة الشعبية ضحت، كافة الناس ضحوا وشاركوا، ولكن الأقوى والأكثر قوة وعدة وحشد ودعم حزب الإصلاح لا أحد ينكر ذلك، ولكن أن يتحول حزب الإصلاح إلى هذه الهالة الإعلامية بإنكار الآخرين والعويل بأنه سيتم الإقصاء، سيتم كذا، سيتم، يا أخي أنت ضحيت ونضلت من أجل الوطن كما تقول. الحزب لا يغفل عن السياسة الإعلامية، لا يغفل عن السياسة الإعلامية وكيل التهم للآخرين، إثبات حسن النية. قنوات لازم تخصص برامج حب الآخرين، احتواء الآخرين، لملمة الشمل، وعظ يعني إزالة الحقد، إزالة من قلوب الناس. برامج شغالة ليل نهار، مواقع إلكترونية، مجموعات الواتس، مجموعات التليجرام، مجموعات يعني بالفيسبوك، حسابات وهمية، تويتر، شغالين ليل نهار في هذا الشأن، في التخوين والاتهامات يعني تدمير الوطن ونهب الوطن يا أخي يعني كما تدان. فردود الأفعال والتعصب عليك واستهدافك هي ردود أفعال السياسة الإعلامية والهالة الإعلامية التي يعني موجهة. يا أخي استغل هذا كحزب ضحى وناضل، لا يستطيع أحد أن يزيحك من المشهد مهما كانت قوته، لا أحد يستطيع أن يكتثك يعني من جذورك من المشهد، لا أحد يستطيع لو كانت يعني مهما كانت قوته. فأنت سخر هذا الإعلام إلى الود والحب والتآلف والتقارب. بخصوص الإمارات، نحن لا ننكر أهداف الإمارات، ولا ننكر أهداف قطر، ولا ننكر أهداف السعودية، فكل واحد لديه مخطط وأهداف، وكل واحد لديه. عندما نتحدث عن دور الإمارات، يعرف الجميع من هم أدوات الإمارات، وعندما نتكلم عن السعودية يعرف الجميع من هم أدوات السعودية، وعندما نتكلم عن قطر معروف من هم أدوات قطر. فلا أحد يزايد على أحد بالوطنية. الوضع
لا يحتاج المزايدة بالوطنية والتشدق الإعلامي. الوضع يحتاج إلى من يزايد على الآخر بالدماء، بالتضحية، بالفداء، بمواجهة الحوثي. هذا هو المعيار. من وجد نفسه يعني قادر على المواجهة والصمود والثبات أمام ميليشيا الحوثي، فهذا هو من يعني يضع نفسه تاج على رأس الشعب اليمني. أي شخص، أي حزب يتشدق بالوطنية وينحرف مساره حول يعني ينحرف مساره عن مسار الحوثي، ويتجه إعلاميا وسياسيا برفع التقارير والتشويه والتخوين أيا كان، فلا يعني هذا سيسقط. أما الآن هو السباق والتباهي بالتضحية والفداء وتحرير الوطن. لماذا نتشدق بالوطنية ونحن نعلم علم اليقين بأن قطر والإمارات والسعودية لديها أدوات، لديها من السياسيين والعسكريين والإعلاميين والمثقفين والمفسبكين يتبعون هذه الثلاثة الدول: قطر، الإمارات، السعودية، وعمان إضافة إلى ذلك عمان. نتشدق بالوطنية ونحن نعرف بأن الجميع عملاء، لا أحد يعني يحاول إقناع المجتمع بأنه هو الوطني. نحن نؤمن بوطنية أي حزب في بذل الدماء والتضحية وتحرير الوطن من جرثومة الحوثي. نحن نؤمن بهذا الشيء، لا نؤمن بما يروج له الإعلام، لا نؤمن بما يدور في المناطق المحررة من اللعب بالأوراق والاستقواء والتباهي لخدمة مشاريع أجنبية لا يمثلنا ولا يهمنا ولا يعني نتعاطف معه أيا كان. نحن نعلم علم اليقين بأن ما يدور في المناطق المحررة هو تنفيذا وتوجيه لأهداف خارجية وتمويل خارجي، سواء كان ما يدور إعلاميا أو سياسيا أو عسكريا. نحن نؤمن بإيمان قاطع من أعماقنا بأن التباهي والوطنية المخلصة لأي مكون سياسي أو عسكري، يعني مكون سياسي يبذل ويحشد ويمول دفاعا عن اليمن لتحرير اليمن من جرذومة الحوثي فقط. لا نؤمن بغير هذا الشيء. نحن لدينا عدونا الحوثي الأساسي. ما عدا ذلك تحرير المناطق المحررة وتنفيذ لتوجيهات خارجية، معروف هذا الشيء. ولكن الإعلام الحزبي لازم يوجه بشكل راقي يجمع الناس. متى سنرتقي بإعلامنا؟ عندما قناة من القنوات أو موقع إخباري أو موقع إلكتروني أو مفسبك أو كذا يعني يتكلم بالحقد والكراهية والتخوين، هذا يمثل سياسة حزب. لا نقاش في هذا الشيء. ثانيا، نعلم علم اليقين بأن الإعلام لا يوجد إعلام في الجمهورية اليمنية إعلام وطني خالص إطلاقا. أتحدى أي شخص
يؤمن بالوطنية ويقول بأن الإعلام اليمني كافة الإعلام اليمني دون استثناء بأنه وطني خالص، ويعني يبث من عمق وطني، فهو كاذب. أتحداه يثبت لي. كل القنوات تدار بأموال خارجية وأنشئت بأموال خارجية، وتدار برامجها بخطة أجنبية. كافة القنوات الحزبية الخاصة تدار بأموال وتدار بسياسة خارجية. سياسة الإعلام خاصة. تضحيات الكل، لا ننكر أحد، ولا أحد يستطيع أن يكتث أحد أو يمحي تاريخ أحد بما قدم من تضحيات. مقابر ممتلئة بالشهداء، شهداء يعني غنيين عن التعريف، هامات من الطلاب والأساتذة والمهندسين والأكاديميين والجامعيين، يعني مثقفين سياسيين. هناك كوكبة من الشهداء لا أحد مهما كان أن يستطيع محو تاريخ هؤلاء الشهداء الأبطال. كوكبة من الجرحى، كوكبة من القادة ما زالوا في الميدان ثابتين صامدين مرابطين في كل الغبهات. لا أحد يستطيع إنكار هذا الشيء، وإنما العتب هو على الإعلام الذي يؤجج الصراع، الإعلام الذي يدار بتمويل من الخارج. نتكلم بإعلام باسم الوطنية، ونحن يعني نستلم الأموال من دول خارجية ونتشدق بالوطنية. ألا تستحون؟ أين الوطنية؟ بناء على ماذا هذه الوطنية؟ راتبك، أموالك، دعمك، برنامجك يعد في أروقة المكاتب الخارجية، مكاتب قنوات الخارجية. تأتي تتشدق لي بالوطنية. أين الوطنية منك؟ لا أحد، وخاصة المكونات المتصارعين في المناطق المحررة. والله يشهد الله بأن الجميع من يتصارعون في المناطق المحررة بأنهم عملاء ينفذوا أجندة بأموال خارجية وتوجيهات خارجية، سواء المدافع أو المهاجم. المدافع ينفذ أجندة والمهاجم ينفذ أجندة، وكل واحد يستطيع يعني يريد أن يظهر نفسه هو الحريص وهو الوطني وهو المخلص. والإعلام شغال قرعة، الإعلام مرافق هذا الشيء، كيل التهم. كل واحد يخون الآخر، وكل واحد ينكر الآخر، وكل واحد يريد أن يقصي الآخر، وكل واحد يريد أن. ولكن السبب الرئيسي والدافع الرئيسي لهذا الشيء هو الشحن الإعلامي، والشحن الإعلامي لزرع الفتنة في داخل هذا الشيء. إذا كان يوجد إعلام وطني حقيقي مخلص لهذا الوطن، أقسم بالله العظيم بتكون برامجه هي توحيد القوى، توحيد الصفوف، حل الخلافات، نبذ الفرقة، جمع الشمل، توحيد الصف، تكثيف الجهود نحو تحرير صنعاء. إذا كان في إعلام. لكن من هو الغبي والأهبل الذي سيأتي ويقول الله بأن القنوات هذه هي الحاصل في المناطق المحررة؟ يعني شيء محزن. واللافت في الأمر بأن كل طرف يدعي الوطنية والإخلاص للوطن. ليل نهار شغال الإعلام بهذا الشكل، مواقع إلكترونية شغالة بهذا الشكل، كل واحد يريد أن يدمر الآخر.
حتى تجد المناصرين ما يؤكد صحة كلامي، الذي يراقب ويتابع ومدرك لما يدور، يتابع حسابات مقربة من السلطات الخارجية، يتابع حسابات مقربة من دولة قطر، من الحكم، يتابع حسابات مقربة من حكم الإمارات، يتابع حسابات مقربة من حكم السعودية. فتجد كل حساب من هذه الحسابات تدعم فصيل أو تدعم فئة من الفئات المتصارعة في المناطق المحررة. دليل واضح على التعاطف، على التكافؤ، على على الدعم، على يعني التوجه على بهذا الشكل. كل من هم يتصارعون تجد مناصرين لهم، كل داعم يناصر منفذ المخطط التابع له بهذا الشكل. ويأتي يتزلف. نحن دائما نكرر ونقول إيماننا المطلق بدماء الشهداء، إيماننا المطلق بأنين الجرحى، إيماننا المطلق بأقدام المرابطين في كافة الجبهات، إيماننا المطلق بمن يتصدر المشهد يعني نحو الحوثي. لا نؤمن، نحن نؤمن إيمان قاطع بمن يعني دفع روحه واستشهد من أجل تحرير الوطن، فهذا هو أشرف شخص من هؤلاء الذين قاتلوا في المناطق المحررة. نؤمن بأن من فقد أحد الأطراف، أطرافه القدم، اليد، العين، سكب دمه دفاعا عن الوطن، فهذا كمان أشرف ممن يتصارعون ويتشدقون بالوطنية. المرابط يعني نؤمن إيمان قاطع بأن الوفاء والإخلاص والشموخ والعزة والكرامة والوطنية هي في عمق المرابطين الذين ما زالوا مرابطين في كافة جبهات الوطن دفاعا عن الأرض والأرض والدين والوطن. هؤلاء هم الوطنيين المخلصين، من صمد وثبت وقدم وسهر الليل من أجل الدفاع عن الجمهورية والوحدة والوطن والمواطن. أما من يصف حساباتهم في أروقة في المناطق المحررة نسميهم وطنيين، كلا وبل وحاشا بأن يكونوا وطنيين مخلصين، وإنما هؤلاء مرتزقة عملاء الجميع، ينفذون أجندة بتمويل خارجي بناء على سياسة خارجية وإعلام خارجي فقط. أما من هم مرابطين أو من ضحوا بدمائهم واستشهدوا من أجل الكرامة، هؤلاء هم الشرفاء، هؤلاء هم المخلصين، هؤلاء هم العظماء. لا نستطيع أن ننكر أحد. الحق يقال والحقيقة لازم تقال، والعملاء معروفين، فالجميع يعني جميع من الساسة. أما بخصوص مجلس الرئاسة لا يقدم ولا يؤخر. مجلس الرئاسة يعني يعي ما يدور، وهو يعني مدرك لما هو حاصل وحصل من قبل. إذا كانت شرعية الرئيس السابق عبد ربه منصور هذه شرعية مؤيدة بقوة من مجلس الأمن وتأييد شعبي بانتخاب شعبي، لم تشفع له في عدن، فكيف ستشفع للعليمي؟ وإنما العليمي الآن لديه خطة العليمي هي
توحيد الجهود ولم الشمل وجمع الفرقاء وتنفيذ ما تم الاتفاق عليه في مؤتمر الرياض. هذا هو تنفيذ العليمين. العليمين لا يمكن أن ينقر أو ينحرف لطرف من الأطراف أو ينفذ أجندة طرف من الأطراف، لأن التاريخ مسجل. التاريخ والذي لا يستفيد من السابق لا يصنع الحاضر. الدكتور رشاد العليمي خبرة سابقة بما دار وما يدور خلال 8 سنوات إلى الآن، فهو يعلم ويعرف كل صغيرة وكبيرة، ويعرف إخفاقات الرئيس عبد الرب منصور هادي، ويعرف فشل إخفاقات أغلب الجبهات، ويعرف ما يدور على الساحة، ويعرف ما هي الأسباب ويعرف سياسيا وإعلاميا وثقافيا اجتماعيا، يعرف كل صغيرة وكبيرة. الدكتور رشاد عايش في وسط المشهد. لذلك الدكتور رشاد سلمت له بناء على اتفاق الرياض مسودة، فمطلوب من الدكتور رشاد العليمي تنفيذ هذه المسودة. لا يستطيع أن ينحرف عنها أو يبتعد أو يجامل أو يساوم أو يهادن. هذا مخطط، فلا يستطيع بناء دولة أو تحقيق سلم وسلام وأمن وأمان إلا في توحيد، بداية توحيد الجيش والأمن. من هذا المنطلق لذلك الأحرى أن نستفيد يعني من أحداث عدن، من أحداث العلم أمام مرأى ومسمع العالم. قصف الجيش والصياح والنياح والإدانات ولا تغير شيء. اتفق الناس بفضل الله، ثم يعني كثفت الجهود ومشت الأيام وأتت بالمجلس الرئاسة، القيادة الرئاسية، أتت أحداث شبوة. لماذا لم نستفيد ونتعبر من ما حصل في العلم وما حصل في عدن؟ عدن كانت هناك حكومة تسير الأعمال، رئاسة كانت موجودة، طردت الرئاسة، طردت الحكومة، نكل بالناس، شردوا الناس، نهبت البيوت، ولم نستفيد ولم نعتبر، وما زلنا موطعين ومقمرين على أهواءنا. أتت أحداث شبوة يعني أبيان وشبوة والعلم، حصل ما حصل ولم نأخذ العبرة. أتت أحداث شبوة. ألا يعقل أننا لم نستفيد من هذه الأخطاء السابقة؟ لأنه الآن ليست كما قبل 8 سنوات. المجتمع الدولي حرف البوصلة باتجاه معين، لا تستطيع لا أنت ولا الحشود ولا الجمهور ولا تستطيع أن تثبت أو تصمد أمام هذا الهالة الدولية التي هي موجهة في الساحة اليمنية. من الصعب إما أن نكون شجرة لينة تنحني مع هبوب العاصفة، أو نصمد وننكسر بهذا الشكل. إما أن نميل مع الرياح ونسلم من السقوط، أو نصمد بقمرنا وكبرياءنا وغباءنا ونكتسر، نصد الهواء ونحن نعرف لا نستطيع أن نصد الهواء ونكتسر. فهذا هو الحاصل، هذا هو الحاصل. قرار اتخذ، تأييد دولي تم، المباركة، مخطط سلم تمام للمنفذين، والآن المنفذين على قدم وساق، والخيار للشجاع، لمن هو شجاع وقوي. لماذا يعرف الشجاع؟ على أن يحافظ على توازنه وثباته، وأن يعني يتقبل المتغيرات وسائر الوضع، ويسلم من السقوط، ويحافظ على تاريخه النضالي المشرف. بهذا الشيء نحن مع الدولة، لأنه إذا استخدمت خيار آخر
التهم الموجهة إليك معروفة، والقرار اللي بيتخذ ضدك معروف، قد جاهز مطروح على الطاولة. فإما أن تنكسر وتسحق، وإما أن تساير الوضع وتحافظ على توازنك وتنظر إلى المستقبل. تنظر إلى المستقبل، لا تنظر إلى بكرة، انظر إلى المستقبل. ما هو المستقبل؟ انظر إلى المستقبل، كيف تحافظ على كيانك، على توازنك، على ثباتك، تحافظ على رصيدك النضالي، تحافظ على خلي الأمور تمشي، خلي الأمور تمشي، وأنت خليك متفرد. لا يعني لا تترك مجال للبطش والانتقام، لا تترك مجال لتفريغ طاقة الانتقام والتشفي. هناك ثورة عارمة انتقامية ممولة، ليست الثورة كما يفكر الآخر بالإقصاء، شيء أكبر وأبعد من هذا الشيء. الثورة الحاصلة منبعها هي بين الإمارات وقطر. الخلاف العميق والأكثر حدة هو بين الإمارات وقطر. أين يتم التصدير والتفريغ؟ في المناطق المحررة اليمنية. فلازم يدرك الجميع هذا الشيء، يدرك الجميع هذا الشيء. فلا أحد يستطيع العلم. ما حصل في شبوة، لا أحد يستطيع أن يستوعب ما حصل. ليش؟ من صمت المجتمع الدولي. صمت المجتمع الدولي المخزي هو الذي أربك المشهد بشكل قوي. التضحيات، الثبات، الإقدام والشجاعة والنضال 8 سنوات لا يذهب في لحظة. وهذه اللحظة لحظة فارقة، هي إما أن تنتصر على الآخرين بثباتك وابتسامتك، وكن أداة من أدوات السلم والمحبة والدعم والإخلاص والولاء الوطني. لأنه أنت بالنهاية مستهدف، لا تستطيع إما أن تتحول إلى قنبلة موقوتة يعني بالدفاع عن نفسك، برغم وإعطاء المشروعية الكاملة للمنفذين لمشروع الخارج بسحقك وإنهاء رصيدك النضالي وتحولك وتحويلك إلى عدو رئيسي للشرعية، عكس ما كنت أنت المدافع الأول والوحيد، المنطلق دفاعا عن الشرعية والوحدة والجمهورية ضد ميليشيات الحوثيين. ستتحول بعدين إلى إيش؟ إلى متمرد حقيقي، وسيتم ما لا يحمد عقبه. فلذلك التنبه لازم. الخطاب الإعلامي أن يتحول بشكل، لكن أنا أعرف والجميع يعرف بأن لا يستطيع الإعلام، لأنه ممول خارجيا، لا يستطيع أن يتحول إلى حلقات وطنية بامتياز تجمع وتبث الحب والسلام والإخاء بين المجتمع. لا تستطيع، لن تستطيع القنوات أن تستخدم هذا الأسلوب، ولكن هي معدة مجهزة ممولة لبث الفرقة إعلاميا، لبث الشتات إعلاميا بهذا الشكل. والسبب الرئيسي هو إيش؟ الإمارات لديها فريق إعلامي
ولديها فريق سياسي، لديها فريق عسكري ثقافي. كذلك قطر لديها نفس الشيء، يفرغوا غضبهم وطاقتهم في أوساط المجتمع اليمني. وبالنهاية نتشدق بالوطنية ونقول بأن الوطن نحن، لولا نحن الوطن راح. ليعلم الجميع بأن تباهينا وكرامتنا وإيماننا والثبات والصمود والتضحية ضد ميليشيا الحوثي. غير هذا لا نقبل من أحد أن يتشدق بالوطنية. من كان يؤمن بالوطنية فينتزع الوطن من تحت أقدام ميليشيا الحوثي. أما انتزاع الوطن وتحرير المحرر والتباهي بالوطنية فهذا كذب وخداع، وإنما تنفيذ لمخططات أجنبية واستلام الدفع المسبق. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.